على مكان ثاني شكله كثير حلو. هلا حفرجيكم الاجواء. صفينا السيارة وهلا رايحين حتى ناكل اخيرا، ميت جوع. رح فرجيكم هلا الاطلالة. شوفوا شو حلو، wow عن جد. خلصنا راجعين على البيت، هيك كان مشوارنا. اذا انبسطتوا حبيتوا الفيديو لا تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل شيء جديد انا بنزله. وبس، bye bye، بشوفكم بالفيديو الجاي.